السلام عليكم، معكم سليم من شيربروك من كندا. وهذا الفيديو غنقدو لكم من مكناس. مرحبا بكم في الفلوق. في الفيديو اللي فات كنت هضرت لكم على كاع الطرق باش تجي لكندا، وكنت سولتكم شنو هي احسن طريقه بالنسبه لكم باش نهضر لي عليها اون ديتاي. الاغلبيه كانوا جاوبوني بلونطري اكسبريس، بيرمي ديتود و بيرمي دو طرافاي. البيرمي ديتود كنت ديجا هضرت عليه في واحد الفيديو اللي فات سميتو كومون سانسكرير على لونيفرسيتي دو شيربروك، راه فيه لا بروسيدور كامله باش تاخذ البيرمي ديتود، راه تلقاوه في لاشين بيان سور. داكشي علاش هذا الفيديو غادي نهضر فيه على لونطري اكسبريس بلوس اون ديتاي، والفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضر على بيرمي دو طرافاي. بقاو معايا، غادي نخلي لكم في الديسكريبسيون لتحت السميه ديال لاشين الجديده ديالي، وهاد لاشين غادي نكونساكريها غير لكندا، كاع المعلومات على كندا، اي حاجه جديده خرجت على كندا غادي نحطها فيها. دونك ما كرهتش تمشيو تابوناو باش يوصلكم ديما الجديد على كندا. ودابا تكونسونطراو معايا مزيان حيت غادي نشرح لكم بابسط طريقه ممكنه لونطري اكسبريس. اول حاجه نفهموا شنو هي لونطري اكسبريس، ومن السميه ديالها لونطري اكسبريس هي واحد السيستم تيكون مزروب شي شويه بارابور لي سيستم الاخرين ولا لي بروسيدور الاخرين. ماشي بالضروره انك دوز من جوج ولا ثلاثه ديال لي زيتاب باش تاخذ لا ريزيدونس بيرمانونت ديالك. بحال مثلا الا دفعت ان بيرمي ديتود غادي خصني ناخذ بيرمي ديتود، من موراها ناخذ بيرمي دو طرافاي، ومن موراها ناخذ لا ريزيدونس. اما بالنسبه لونطري اكسبريس تناخذ لا ريزيدونس من المره الاولى. السيستم ديال لونطري اكسبريس تيكون ديما اون لين، يعني عولوا من الاول كاع الوثائق ديالكم يكونوا سكاني و اونغيستري في الاورديناتور ديالكم. بون، السيستم ديال لونطري اكسبريس دايره كندا باش كتستقبل العمال المؤهلين باش يعمروا ليها كندا حيت خاويه، وهذا السوجي كنا ديجا هضرنا عليه في الفيديوهات اللي فاتوا. باش ندفع لونطري اكسبريس غادي خصني ندوز من 4 ديال المراحل مهمه، هما اللي غادي نشرح لكم في هذا الفيديو. الا مازال ما فهمتوش شي حاجه كيف ما قلت لكم غادي نخلي لكم في الديسكريبسيون لتحت السميه ديال لاباج فيسبوك، تقدروا تسقسيوني كاع الاسئله اللي بغيتو ونجاوب عليها افيك غون بليزير. وهاد لاباج مقاده خصيصا غير لهذا الشيء، ومقاده لكم نتوما الا عندكم شي اسئله ولا عندكم اقتراحات ولا عندكم اي حاجه كتهمكم بالنسبه لكندا تقدروا تجيو عندي لاباج فيسبوك وتسولوني. وكيف ما قلنا باش ندفع لونطري اكسبريس كاينه 4 ديال المراحل اللي خاصني ندوز منها. اول حاجه خاصني نعرفها وقبل ما ندفع لونطري اكسبريس هي نعرف راسي واش ادميسيبل ولا لا لونطري اكسبريس، باش ما نضيعش الفلوس وما نضيعش الوقت والطلب ديالي يرجع بالرفض. دونك ليطاب الاولى هي نعرف راسي واش ادميسيبل ولا لا. وباش نعرف راسي واش ادميسيبل كاينين جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى هي انني تندخل السيت ديال الغوفرنمون اللي غادي نحط لكم في الديسكريبسيون لتحت، وكنجاوب على بزاف ديال الاسئله. هاد الاسئله متعلقين بالجنسيه ديالك، متعلقين بالعمر ديالك، متعلقين بالدراسات ديالك، اللغات اللي كتهضر بهم، متعلق بالخدمه ديالك، ومتعلق بالعائله ديالك. النتيجه ديالك هي اللي غادي تعرف بها واش يمكن لك تكمل في لا بروسيدور ديالك ولا تحبس حيت ما عندكش النقاط الكافيين باش تدفع لونطري اكسبريس. بحالات النتيجه ديالك كانت مزيانه وتخليك تكمل، غادي تلقاو المعلومات الكافيه في السيت وتعرفوا لي بروغرام كاملين اللي يمكن لكم تدفعوا ليهم، وانت يمكن لك تختار البروغرام اللي بغيتي وتدفع ليه بوحدك. وكاينه الطريقه الثانيه اللي هي طريقه معقده شي شويه على الاولى، وفا ماشي معقده ولكن فيها بزاف ديال لي ديتاي وطويله شي شويه على الطريقه الاولى. هاد الطريقه هذه بلاصه ما دوز تيست انت كتشوف لي بروغرام اللي كاينين كاملين وتختار البروغرام اللي بغيتي وكتدفع عليه ديريكتوم. دونك الفرق ما بين الطريقه الاولى والطريقه الثانيه هو ان الطريقه الاولى كدوز التيست وكتخلي السيت اللي يختار لك، الطريقه الثانيه هو انك انت كتختار راسك بلا ما تدوز التيست. لي بروغرام اللي كاينين 3 هما: كاين بروغرام دي ترافايور كاليفي، وهذا البروغرام فيدرال. المعدل المطلوب في هذا البروغرام هو 67 على 100، يعني الا جبتي قل من هذا المعدل هذا انت ما كتكونش مقبول لهذا البروغرام هذا. وباش تاخذ هاد 67 نقطه كاينين 6 ديال لي كريتير، وكل كريتير عندها النقطه ديالها. اول كريتير كاين هو اللغه، واعلى نقطه فيه هي 28 نقطه، كتجيب 24 نقطه في اللغه الاولى و4 النقط في اللغه الثانيه. اللغات بطبيعه الحال هما الفرنسي والانجلي، والغوفرنمون ديال كندا كيقبل يلاه 4 ديال لي تيست، 2 ديال لي تيست بالنسبه للفرنسي و2 ديال لي تيست بالنسبه للانجلي. لي تيست بالنسبه للفرنسي هما كاين TEF تيست ديفالواسيون دو فرونسي و TCF تيست دو كونيسونس دو فرونسي. بالنسبه للانجلي كاين جوج حتى هما، الاول هو كنديان انجليش لانجويج بروفيسينسي اندكس بروغرام،
وكاين التيست الثاني اللي هو انترناشونال انجلش لانجويج تيستين سيستم. بالنسبه للناس اللي قراو لونجلي في لونيفرسيتي ولا في الجامعه مالوغوزمون ما مقبونش ليهم هاد القرايه ديالهم اوطون كو تيست دو لونغ، غادي يخصهم حتى هما يدوزوا لي تيست بحالهم بحال الاخرين. الكريتير الثاني اللي كاين هو القرايه ديالك ولي ديبلوم اللي عندك. اقل دبلوم مطلوب هو الباك وعليه 5 ديال النقاط، واعلى دبلوم مطلوب هو الدكتوراه وعليه 25 نقطه اللي هي اكبر نقطه في هذا الكريتير هذا. الا عندك باك بلس 1 عندك 15 نقطه، باك بلس 2 19 نقطه، وباك بلس 3 21 نقطه. الا عندك باك بلس 3 ودبلوم واحد اخر عندك 22 نقطه، وإلا عندك الماستر عندك 23 نقطه، وكيف ما قلنا الدكتوراه 25 نقطه اللي هي اعلى نقطه. ثالث كريتير هو العمل ديالك ولا ليكسبيريونس دو ترافاي، وباش تاخذ اعلى نقطه اللي هي 15 نقطه خاصك تكون خدام 6 سنين من 10 سنين للاخر. الا خدمتي من 4 سنين حتى ل 5 سنين عندك 13 نقطه، من عامين حتى ل 3 سنين عندك 11 نقطه، وعندك 9 النقاط لا خدمتي عام واحد. باش نعرف الدومين ديالي واش عليه النقاط ولا ما عليهش خاصني نعرف واحد الحاجه سميتها سي ان بي. سي ان بي تتعني لا كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون، وكاين عليهم 30,000 خدمه اللي في هذا الكود هذا. في الديسكريبسيون لتحت غادي نعطيكم السيت اللي تقدروا تلقاو فيه السي ان بي ديالكم، وغادي تلقاو كاينين 5 ديال لي نيفو: الاو ا بي سي و دي. الاو او بي هما لي نيفو اللي مطلوبين واللي هما اللي عليهم النقطه بزاف في اللونطري اكسبريس. فاش تكونوا كتقلبوا على الكود ديالكم في السيت ديال سي ان بي تاكدوا من لا فيرسيون اللي كتقلبوا فيها، حيت كاينين 3 ديال لي فيرسيون، كاينه 2006 2011 و2016. لا فيرسيون 2016 هي اللي عليها العمده دابا، لي فيرسيون الاخرين ما بقاوش خدامين. وكيف ما قلنا لي كومبيتونس المقبولين في لونطري اكسبريس هما لي نيفو او ا و بي. رابع كريتير كاين هو العمر ديالك. العمر ديالك الا عندك من 18 عام حتى ل 35 عام كتاخذ احسن نقطه اللي هي 12 نقطه. كل ما تزيد في العمر كتنقص لك نقطه، يعني 36 عام عندك 11 نقطه، 37 عام عندك 10 النقاط، حتى ل 47 عام اللي كتولي عندك 0 نقطه، 48 0 49 0 الى اخره. 5 كريتير كاينه هو العمل في كندا، يعني الا عندك شي اوفر دومبلوا فيها مينيموم 30 ساعه في السيمانه، الكونطرا فيه مينيموم عام، في لي كومبيتونس اللي هما او ا و بي تقدر تاخذ 10 ديال النقاط. سادس كريتير كاين هو القدره على التكيف في كندا، وعليه 10 النقاط حتى هو. الا كان ديجا عندكم اكسبيريونس في كندا في لي دومين ديال او ا و بي، وعندكم مينيموم 30 ساعه في السيمانه، وعندكم مينيموم كونطرا ديال عام، تقدروا تاخذوا 10 النقاط. عندكم 5 ديال النقاط الا كان الزوج ولا الزوجه ديالكم عنده تيست ديال لونجلي وديال الفرنسي. 5 ديال النقاط الا كنتو ديجا قريتو في كندا في السكوندير ولا البوست سكوندير. 5 ديال النقاط الا كان الزوج ولا الزوجه ديالكم عنده لي تيست ديال الفرنسي ولا ديال لونجلي. 5 ديال النقاط الا كنتو ديجا قريتو في السكوندير ولا في البوست سكوندير نتوما ولا الزوج ولا الزوجه ديالكم مينيموم عامين في السكوندير كيف ما قلنا ولا البوست سكوندير. 5 ديال النقاط الا الزوج ولا الزوجه ديالكم خدم مينيموم عام في لي كاتيجوري او ا و بي في كندا. 5 ديال النقاط الا عندكم ولا عند الزوج ولا الزوجه ديالكم ممبر دو فامي في كندا، وهذا لو ممبر دو لا فامي يقدر يكون ولدك، بنتك، باك، امك، جدك، جداتك، حفيدك ولا حفيدتك، بالنسبه لك وبالنسبه للزوج ديالك ولا بالنسبه لك وبالنسبه للزوجه ديالك. 5 ديال النقاط حتى الا كان عندك عمك ولا عمتك، لي كوزان كاملين حتى هما الا كانوا في كندا عندك 5 ديال النقاط بالنسبه لك بيان سور وبالنسبه للزوج ولا الزوجه ديالك. واخر حاجه خاصك تبينها بالنسبه لهذا البروغرام هو يكون عندك سوفيزامون دارجون اللي تقدر تعيش انت والعائله ديالك عام في كندا بلا خدمه. وكيف ما تشوفوا في هذا الطابلو هادو هما لي بري اللي طالبين الغوفرنمون دو كندا يكونوا عندك في الكونت بانكير ديالك. دونك هادشي فيما يخص البروغرام الاولاني اللي هو البروغرام فيدرال دي ترافايور كاليفي. دابا ندوزو للبروغرام الثاني. البروغرام الثاني سميتو بروغرام دي ترافايور دو ميتي سبيسياليزي، وهذا البروغرام حتى هو فيدرال. هذا البروغرام حتى هو بحال البروغرام الاولاني فيه بليزيور كريتير. دونك باش نتختار في هذا البروغرام خاص يكونوا متوفرين فيا لي كريتير. هما الكريتير الاولاني هما اللغه، يعني تقريبا بحال البروغرام الاولاني غادي خص يكون عندي الفرنسي لونجلي ولا بجوج، واحسن حاجه يكونوا عندي بجوج باش ناخذ النقطه الماكسيموم. خاص يكون عندي مينيموم عامين من 5 سنين الاخرى في الخدامي، في هاد الخدامي اللي غادي نقول لكم دابا. فاش تكونوا كتقلبوا على السي ان بي ديالكم خاص الخدمه ديالكم تكون داخله في هاد لي جروب هادو. الا كانت الخدمه ديالكم داخله في هاد لي جروب تقدروا تدفعوا لهذا البروغرام هذا. الوغ لي جروب هما كاين لي غرون جروب 72 73 82 و 92.
كاين لي جروب انترميديير 632 و 633. ما يخلعوكمش هاد الارقام هادو، حيت اون فوا كتدخلوا تقلبوا على السي ام بي ديالكم غادي يبانوا لكم الخدامي ديالكم كاملين وعندهم دي كود، وإلا كانوا هاد لي كود داخلين في الخدامي ديالكم يمكن لكم تدفعوا لهاد البروغرام هذا. بحال البروغرام الاولاني لي ستاج ولا لي ترافو بينيفولا ما محسوبينش في لي زيكسبيريونس دو ترافاي مالوغوزمون. خاص ضروري تكون عندكم اوفر دومبلوا فيها مينيموم عام في الكونطرا، 30 ساعه في السيمانه، و بيان سور في لي كاتيجوري او او بي. غادي خص يكون عندكم ان سيرتيفيكا دو كاليفيكاسيون اللي يمكن لكم تاخذوه من عند واحد لورغانيزم اللي مكلف في كل بروفانس. باش تاخذ هذا السيرتيفيكا هذا خاصك تدخل للسيت ديال كل بروفانس بوحدها ولا لا بروفانس اللي باغي تمشي ليها وتدفع ليها تماك. كدوز ان اكزامان وكيشوفوا لي كومبيتونس ديالك مع لي ديبلوم ديالك باش يعرفوا واش يعطيوك ان سيرتيفيكا دو كاليفيكاسيون ولا لا. غادي نخلي لكم لي سيت ديال كاع لي بروفانس في الديسكريبسيون لتحت باش تختاروا لا بروفانس اللي بغيتوها وتدفعوا السيرتيفيكا ديالكم فيها. الدراسه ولا لي ديبلوم ديالك ما مهمينش بزاف في هذا البروغرام هذا، ولكن الا كانوا عندك غيكونوا عندك حظوظ اكثر ويكون عندك لي شونس اكثر من الناس الاخرين اللي ما عندهمش لي ديبلوم. وبطبيعه الحال ما يمكنليش ندير ان ديبلوم ماروكان ولا ان ديبلوم فرونسي، ضروري خاصني ندير ليكيفالونس وباش ندير ليكيفالونس خاصني ندوز من دبليو اس اللي غادي نحط لكم السيت ديالها في الديسكريبسيون لتحت باش يمكن لكم تمشيو ديروا ليكيفالونس ديال لي ديبلوم ديالكم. في هذا البروغرام حتى هو غادي خصكم تبينوا بان عندكم سوفيزامون دارجون انكم تعيشوا بوحدكم ولا مع العائله ديالكم في كندا، ولا يكون عندكم ان كونطرا دو ترافاي فالي. الا كان عندكم ماشي بالضروره انكم تبينوا بان عندكم الفلوس، خاص غير يكون الكونطرا فاليد وفيه كيف ما قلت لكم مينيموم عام ديال الخدمه. اخر حاجه تحتاجها بهذا البروغرام هذا هو ان كازي جوديسيير فيرج و لي زيكزامان ميديكو يكونوا مزيانين. البروغرام الثالث والاخير سميتو كاتيجوري دو ليكسبيريونس كنديان. وباش ندفع لهذا البروغرام ولا باش نتقبل فيه خاص بيان سور يكون عندي اللغات بحال كاع لي بروغرام، خاص يكون عندي مينيموم عام من 3 سنين الاخرى في خدمه في لي كاتيجوري او او بي. بالنسبه للدراسه ما كاينينش شي متطلبات بزاف، تقريبا بحال البروغرام اللي فات، وبطبيعه الحال بحال البروغرام اللي فات ان كازي جوديسيير فيرج و ان بيلون دو سونتي اللي يكون مزيان. وهكا نكونوا سالينا ليطاب الاولى. فاش غادي ندوز ليطاب الاولى ونعرف راسي بانني اليجيبل انني نجي لكندا، غادي نبدا بليطاب الثانيه. ليطاب الثانيه هي الجميع ديال الاوراق اللي غادي تحتاجوا بطبيعه الحال هو الباسبور اول حاجه، الامتحانات ديال اللغه اللي كنتو دوزتو بالنسبه للفرنسي وبالنسبه للونجلي ولا بالنسبه ليهم بجوج، لي ديبلوم ديالك، لي زيكيفالونس ديالهم، لي زيكسبيريونس دو ترافاي اللي عندكم، لوفر دومبلوا الا كانت عندكم وحده، بيان سور الفلوس في البنكه، واخر حاجه غادي تحتاجوها هي ديزينياسيون دون بروفانس. هاد لا ديزينياسيون دو بروفانس بحالها بحال السيرتيفيكا دو كاليفيكاسيون خاصكم تاخذوها من لا بروفانس، يعني خاصك تدخل السيت ديال لا بروفانس وتدفع ليها ديريكتوم. هاد الاوراق اللي قلت لكم هما الاوراق اللي غادي تحتاجوا باش تقادوا البروفيل ديالكم. باش تدفعوا لونطري اكسبريس غادي تحتاجوا اوراق وحدين اخرين. هاد الاوراق هما سيرتيفيكا دو بوليس اللي هي فيش انتروبروميتريك بان عندك كازي جوديسيير فيرج، غادي تحتاجوا لي زيكزامان ميديكو، عندكم سوفيزامون دارجون باش تعيشوا في كندا عام واحد مينيموم، سيرتيفيكا دو نيسونس، الا كنتم مزوجين غادي تحتاجوا ان سيرتيفيكا دو مارياج، سيرتيفيكا دو ديفورس الا كنتم مطلقين، ان سيرتيفيكا دو ديسي الا كان الزوج ولا الزوجه ديالكم متوفى، الا كان عندك ولد مادوبتي ولا انت كنتي ولد ولا بنت مادوبتي غادي تحتاج ان سيرتيفيكا دادوبسيون. الا كان شي واحد مكلف لكم بلا بروسيدور ديالكم غادي تعمروا واحد الفورمولير دو ريكور او سيرفيس دان ريبريزونطون. دابا ندوزو ليطاب الثالثه، يعني اون فوا جمعنا الوراق ديالنا كاملين كما قلنا ليطاب الاولى هي كنعرف راسي واش اليجيبل ولا ماشي اليجيبل، ليطاب الثانيه كنجمع الوراق ديالي كاملين، وليطاب الثالثه هي انني جو في سوميتر لو بروفيل ديالي. دابا منين كاع الوراق مجموعين عندي وكيف ما قلت لكم في الاول هاد الوراق كاملهم خاصهم يكونوا سكاني و اونغيستري في لورديناتور ديالكم ديسك دور ولا كلي يو اس بي باش يبقاو توجور اون سيكوريتي. اول حاجه تنديرها باش تنبغي نقاد البروفيل ديالي هو انني تنفيريفي لا نوت ديالي، وباش نفيريفيها كاين واحد السيستم سميتو اس سي جي، سيستم دو كلاسمون جلوبال. وكيف ما شرحت لكم من قبل النقاط ديالكم غادي يكونوا انطلاقا من لي كومبيتونس دو ترافاي ديالكم، لي كومبيتونس لانغويستيك ديالكم، لاج، لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل، واحد لي فاكتور وحدين اخرين. هاد السيستم باش مزيان هو انه تينقص عليكم السسبانس بزاف، يعني من الاول كتعرف راسك واش غادي ولا ما غادي. فاش تخرج لي لا نوت ديالي في سيستم اس سي جي وتنعرف راسي بانني اليجيبل، تنبدا نقاد البروفيل ديالي. بطبيعه الحال الا بغيت تقاد البروفيل ديالي كنقادوه في السيت ديال الغوفرنمون اللي هو canada.ca،
وتنصحكم تضربوا طليله على السيت ديال الغوفرنمون حيت فيه بزاف ديال المعلومات مهمين غادي يفيدوكم بزاف. الا راك ادميسيبل اول حاجه خاصك ديرها هي كتعمر ان فورمولير اون لين. هاد الفورمولير اوبليغاتوار وتنصحكم ما تكذبوا في حتى ديتاي حيت اي حاجه اي انفورماسيون قلتوها راه خاصكم تجيبوا لي بروف ديالها من بعد. وإلا مشيتو تكذبتو ما جبتوش لي بروف عولوا لي بروف ديالكم ما تيقولوش داكشي اللي كتبتوه في الفورمولير ديالكم غير ضربوا على كندا ديفينيتيفمون. باش تعمر الفورمولير غادي تحتاج لي نوت ديال لي تيست دو لونغ يكونوا عندك، غادي تحتاج سي ان بي ديالك، وكيف ما قلت لكم احسن حاجه هو كلشي يكون سكاني وعندكم باش اي انفورماسيون وقفتوا عليها تلقاوها دغيا حداكم. فاش كتعمر الفورمولير وكتدفعو كتعطاك واحد النقطه واحده اخرى وكتحط اوتوماتيكمون في الباصه مع كاع الناس اللي مقبولين ودافعين بحالك بحالهم، وغادي بروبوزيو عليك في السيت لي بروغرام كاملين اللي يمكن لك تدفع ليهم وتختار انت البروغرام اللي بغيتي. بيان سور فاش كتعمر الفورمولير ديالك وكيكونوا عندك كاع الاوراق ديالك موجودين يمكن لك دير سوميتر لو بروفيل ديالك، وهذا البروفيل ديالك تيبقى محلول بوندون 2 موا 60 يوم. ديك 60 يوم الا ما دفعتيش البروفيل ديالك وما درتيش له سوميتر غادي تحيد اوتوماتيكمون، خاصك تعاود من الاول. يعني في دوك الشهرين حاولوا ما امكن انكم تدفعوا لو بلوتو بوسيبل، ديروا تيليفيرسي لكاع لي دوكيومون اللي عندكم لكاع لي دوكيومون اللي طالبين لكم. اون فوا تدير سوميتر البروفيل ديالك تجيك واحد لانفيتاسيون، هذيك لانفيتاسيون هي اللي كتخلينا ندوزو ليطاب الرابعه. ليطاب الاخيره والليطاب اللي عليها العمده هي فاش كتدفع لونطري اكسبريس، هي باش كتدفع باش تاخذ لا ريزيدونس بيرمانونت ديالك. لي ديلي دو تريتمون ديال هاد لا ريزيدونس بيرمانونت هي 6 شهور. خاصك تخلص 1325 دولار بالنسبه لك نتايا، 1325 دولار بالنسبه للزوج ولا الزوجه ديالك. الا عندكم شي دراري ولا شي بنات غادي تخلصوا 225 دولار على كل طفل. ليطاب الرابعه بحال ليطاب الثالثه حتى هي عندكم واحد الفورمولا خاصكم تعمروه، وكيف ما نصحتكم قبيله انتردي تكتبوا في هذاك في داك الفورمولير حيت الا كذبتوا راه تقدر ترجع لكم بانكم ما عمركم تمشيو لكندا حياتكم كامله ولي دوموند ديالكم يترفوز. وباش تعمروا هذا الفورمولير هذا غادي تحتاجوا كاع الاوراق اللي عندكم، يعني اي ورقه عندكم اي دبلوم عندكم اي تيست عندكم غادي تحتاجوه باش تعمروا هذا الفورمولير هذا حيت تيكون طويل شي شويه. غادي تحتاجوا تصويره خاصها تكون نيميريك بيان سور، وغادي تحتاجوا لي بروف دو بارونتي الا عندكم باكم ولا ولدكم ولا اي واحد قريب لكم في كندا. لي فورمولير ديال ليطاب الثالثه وديال ليطاب الرابعه ما عندهمش لاش يخلعوكم، هما الصراحه تيكونوا طوال بزاف تياخذوا بزاف ديال الوقت. الا بغيتو ولا قلتوا لي في لي كومونتير انني بغيت نشرح لكم كومون سا مارش هاد لي فورمولير غادي نقادهم افيك بليزير، نقاد لكم فيديو تيهضر غير على لي فورمولير. سينو ما صعبش بزاف، وما كما قلت ياخذوا الوقت بزاف، ولكن اللي عندكم لي دوكيومون ديالكم حداكم راه القضيه سهله. هكا نكون ساليت الفيديو ديال اليوم اللي كيهضر على لونطري اكسبريس، على ليطاب كاملين اللي باش تدفع لونطري اكسبريس. يا ربي الفيديو يعجبكم، يا ربي يكون عاونكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع صحابكم، راه يقدر يفيدهم بزاف الا كانوا مازالين دايخين على لونطري اكسبريس وكومون سا مارش. وكيف ما قلت لكم الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وتابوناو حيت كاينين ديما فيديوهات جداد على كندا. وكيف ما نخلي لكم في الديسكريبسيون لتحت، وكيف ما كتشوفوا دائما في الاول ديال الفيديو تندير لكم الانستغرام ديالي وندير لكم لاباج فيسبوك ديالي حتى هي، تقدروا تهضروا معايا في اي وقيته والقدام يقولوا لكم راه تنجاوب كل شيء، حتى واحد ما تنخليه بلاش. مرحبا بكم معايا في لاشين وبسلام عليكم، باي باي.